السلام عليكم شباب، اليوم جايب لكم bot اول ربح رصيد اسيا. اقسم بالله bot صادق. اول ما تجي تدخل تنطي منا تنطي رسالة البدء، راح يقول لك اشترك بدن القنوات، لازم تشترك بيهن. من تشترك بيهن تنطي start بدء. شوف هاي عندك تجمع نقاط، تقدر تجمع عن طريق دعوة الصديق وعن طريق شراء النقاط. عندك 25 واحد آسيا، 125 5 آسيا، 25 واحد أثير، 125 5 أثير. وما هاي زين كاش موجود، شدات بوبجي، كل شي موجود مثل ما تشوفون. إثبات التسليم، يعني خاف تقولون تطبيق مو صادق. هاي وينها؟ شوف هاي كلهم اللي يشترون. شوف تقدر تراسله وتتأكد من ذول الأشخاص. راح أخلي لكم رابط التطبيق بأول تعليق مثبت.